Bonjour les filles, ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جيتكم avec une nouvelle vidéo وين راح نحفزكم باش تبداو ديروا نيتواياج كيما انا ما كنتش دائما غدوه. اليوم قلت بون لازم اليوم نكيدي او موان حاجه. دونك جي ديسيدي نبدا بيت بنتي هي الاولى باش نقي عليها نكون ترانكيل. دونك لا بروميير دي شوز سكو جي في جي فيدي سون ارموار، حطيتهم من هكا دابا تضربهم شويه شميسه، نعاود نطبقهم لا جو فير لو تري. الحوايج اللي ماش تلبسهم كامل جو في لي دوني ولا والحوايج تاع الشتا نحيهم نجبد لها شويه تاع الصيف اللي تقدر تلبسهم دوكا. دونك جي فيدي لارموار تاعها، درت هنايا الماء، درت برودوي العملاق، جو سي با سي فو كونيسي ما نوريكم لا بواط تاع العملاق، ودرت لها شويه خل ابيض وشويه بيكربونات ونمسح لها الخزانه بهاد لو ميلونج هذايا. اي فوالا دونك نبداو اونتر طون نبدا ندير يوتيوب باش نتونس. انا حندير زاربينا وورد. درتنا اون فيديو على لا روتين فيزاج تاعها، دونك حنشوفها زاربينا وورد تلقاوها اسمعوا تشوفوا. درتنا une routine soin visage à base d'huile. Donc Zarbina elle fait beaucoup d'astuces, elle donne beaucoup d'astuces plutôt. Donc حنتونس بها et après je vais passer à d'autres youtubeuses. Donc voilà, on va commencer tout de suite. بعد ما جي تريي الحوايج تاعها وخليت لها كلكو تروك سخونين باسكو جو بونس كاي جايه شويه شتا. دونك جي في لو تري. هاد لي بواط هادوما درت لكم عليهم ديجا دي اي واي كيفاش خدمتهم اي تو. دونك جو لي توجور. جي مي دون شاك بواط دو بيتيت بورس بارفومي توجور. درت لكم نخليكم كامل لي ليان تاع لي فيديو هادوما ان بار دانفو ولا على فان لا فيديو باش تقدروا تشوفوهم. Donc j'ai mis dans chaque boîte deux petites. Au الخزانه تاعها j'ai mis les pantalons parce que les pantalons ما درتهمش في هاد les boîtes ما كفاونيش et tout. Donc en plus les pantalons ils prennent beaucoup de place. Donc les jeans, les survêtements et tout هادوما كامل درتهم de côté et je vais mettre des boîtes dans l'armoire. Voilà. هنا درت لها كوتي بيجاما، الاخرين كوتي حوايج تاع اللي راح تخرج بهم، ومن تحت درت لها لي شوستور لي طوني نجبد على صندال تاعها et tout. Donc voilà pour l'armoire. On a fini, on va passer à autre chose. On va passer les jouets. Finalement j'ai décidé de نبدا بهاد لو موبل، نمسح لها كامل لي ليفر تاعها لي جوات دوك اللي ما يتغسلوش ايتو. دو توت مانيير لي بولوش ايتو مش حنغسلهم لها باسكو ça fait pas longtemps ملي غسلتهم وخبيتهم لها. دونك نبدا je vais vider كاع هاد لو موبل، نعاود نمسحو كامل توجور بلو ميم برودوي. je vais pas utiliser بوليش ولا باسكو بنتي elle fait une allergie تبدا تعطس لي تسعل ايتو. دونك je vais me contenter de هذاك لو ميلونج et après je vais passer je vais enlever le rideau نغسلو ومن باش ندوز لها لي جو. j'ai commencé à faire les murs ولقيت un mur كلي كيما قدام البيرو تاعها مخربش بيان comme il faut. donc ce que j'ai fait ما حبيتش ندير لها لو جافيل. دونك درت لها هذا فوركس اكسبريس سبيسيالمون بور لا سال دو بان. مي ديك رشيت شويه تنحى لي تمتم شوفوا ونحك غير بحبل التال هذايا فريمون تمتم يتنحى. Mon dieu les jouets. Voilà درت لها لو تري تاع لي جوي لي هادي rien à faire ici. درت لها لو تري تاع لي جوي هادوما لي ملاح لي ماشي ملاح نحيتهم لها كامل دوكا تجي وحدهم. تو جو في اسيي de voir les poupées les ما فيهمش تجي je vais essayer de les récupérer. les ما فيهمش on jette et puis voilà نحي لها دوك لي جوي اللي ما تلعبش بهم كيما هادية on n'a plus besoin de ça. Donc نحيهم لها et je vais les mettre de côté, je vais les donner ولا نشوف واش ندير بهم. voilà. voilà هنايا غسلت كالكو بارتي من لي مور باسكو بون غير كيما درت نيتواياج اي تو. دونك ما كثرت عليا بزاف شغل. واش حندير؟ جي ديسيدي نبدلها شويه انستالاسيون. انا نحب كي يقرب رمضان هكذا ولا
جو سي با كي ندير نيتواج نحب دو طون زون طون نبدل الانستالاسيون تاع البلاصه اللي هذيك باش نحس بلي نحس سي بون بور لو مورال. انا جي توجور دي que c'était bon pour le moral de changer un petit peu l'installation de la maison et tout, des meubles plutôt. Et donc j'ai décidé نحي لها هاد لو لي هدايا نديروه لها هنايا وهاد الموبل نديروه هنا البيرو تاعها نديروه لهيكا. je vais changer tout ça, vous allez voir tout ça avec moi. et هنا مسحت لها كامل هاد لي جوي هادوما دوك نزيد نمسح لها هذيك لا كويزين وعندها بتيت كوافوز لهنايا. لو ريدو خليته اون ديرني مع الطاقه ومن بعد نحيهم ونغسل الباب. دونك هنايا وهذوك لي فيلو اي تو عندي واحد كوين هنا دو بان. هاد لا سال دو بان هاديه ما كنتش ما نستعملهاش بزاف. دونك هادي ان فيت نورمالمون سي اون شامبر بارونتال بلا سال دو بان مي انا ما نستعملهاش دايرتها هنايا. هنا واش نحط لها لي جوي تاعها باغ اكزومبل فيلو تروتينات هذيك لا فواتور اي تو وهنا دايره هذاك الماكياج تاعي تو. دوك ندوز ابري نقي هاد لو كوتي جو في با فيلمي سا اجوردي. مي هنايا هاد لي فيلو هاد العفايس هادوما الكبار تاع لا بتيت نحطهم لها فات لا سال دو بان باسكو مانيش نستعملها. دونك دايرتها غير الماكياج ونحط لها فيها لي فيلو تاعها فوالا. هذاك الماء نجوز له شويه سورتو في السوباسمون تاعو. اي جبت لكم لي برودوي اللي قلت لكم عليه العملاق هذا شيتو 36500. كاين على البواطه الصغيره هذيك صغيره عليها دير 27000. جو مو سي دي نشري وحده كبيره خير فيها جو سي با شحال 1000 غرام فوالا. دايره فيه اون بوتيت كويير لداخل نجبد به باسكو ياكل شويه دار لي بتيت اليرجي في اليديه. اي لو ساليبون نستعمل امير هذايا اللي نمسح به. فيه اون اودور مانيفيك ومام لا دال دو سول تقعد تبريي. مام عندي كوتي فيه دال دو سول وكوتي فيه كارلاج. مام وين كارلاج فريمون يرجعه لك يبريي فريمون تري تري بيان. دونك هنا وجدت البيدون نشاف ونبدلت الماء تاع لاباسين نعاود نجوز على هذاك الحيط ونجوز نشاف باش نعاود نجيب حاجك باش نعاود نجيب المبلغ هذاك من هنايا. اي فوالا كيفاش جا لي درتو لها هنايا في الوسط داك الماء خليته لهيكا. وهذا جبتو لها هنا درت لها لي بتي جوي تاعها هادو ما فاني لا بتيت كويزين لا بتيت كوافوز اني هي انا. اي فوالا دونك ما جي با تو فيلمي ما فيلميت كي مسحت بيان سور وكي مسحت الزجاج وهادي والباب اي تو. دونك ساليت كيما يقولوا المغاربه جي تيرميني. Donc j'espère que la vidéo vous aura plu وان شاء الله تكون حفزتكم هكذا باش تبداو انكوراجي باش تبداو ديروا نيتواي باسكو il reste pas beaucoup de temps كم سنه نبداو تحضيرات رمضان ان شاء الله. هكذا في رمضان نكونوا ريحنا وما عندناش بزاف عفايس نديروهم نخليو شويه الوقت للعباده وقراءه القران. وبيان سور رمضان ماهوش تاع الماكله رمضان العباده ايتو مي باش يكون عندك الوقت وديري هاديه. رمضان كما يقولوا ضيف وهذا الضيف لازم ترحبي به وطيبي له وتحطي له وتنوعي له في المواكل وتكون دارك نقيه ايتو. دونك يفو كومونسي ا سو بريباري بور رمضان ان شاء الله. هكذا في رمضان يكون عندك الوقت اسي باش تقراي قران وتصلي وتعبدي ربي وتذكري وديري كامل الاخر تاع رمضان. دونك فوالا ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو. جو vous fais un gros bisou et je vous dis à très bientôt.